الطيور اللي انولدت في الأسر تعتبر الطيران جريمة. كلنا احنا انولدنا في الأسر، أسر المجتمع، أسر ثقافات معينة. لازم نروح المدرسة، لازم ننجح، لازم ناخذ علامات عالية، لازم ندرس يا دكتور يا صيدلي يا مهندس، أو حسب يعني دارج في السوق حسب ثقافة المجتمع شو بدها. تمام. لازم الاقي قصاصة ورق عشان اتعين. لازم امشي حيط الحيط. اتعب لحالي، اشقى لحالي، ادرس لحالي، اتزوج لحالي، احل مشاكلي لحالي. ما في تعاون، ما في عقلية الوفرة ان الفرص متاحة للكل. خلاص هي وظيفة، تمام، مرموقة برواتب، براتب عالي، هذا اللي انا لازم اسعى له. طب كل هاي ثقافة غلط. فعشان لما تيجي تقول للطير اللي انولد كل حياته في الثقافة هاي، في الأسر هذا، تقول له إنه في فرص ثانية من غير شهادة، ممكن أتعلمها لمهارات آخرين، ممكن أصير أنا شخص ناجح جدا بدون ما أضيع عمري كلياته في الدراسة فقط عشان أحقق. طبعا لازم الواحد يدرس عشان يتعلم، مش عشان بس مجرد فقط ياخذ قصاصة ياكل منها خبز. فعشان هيك صعب إنه تقنع طائر إنه كل عمره في القفص إنه الحياة أوسع من هيك بكثير من مجرد وظيفة براتب. هاي ثقافة المجتمع الحمد لله عم تتغير شوي شوي يوم عن يوم، بس لازم محتاجين أكثر نغير هالثقافة هاي بحيث نفتح فرص لإلنا ولغيرنا. تمام. والأرزاق بيد الله. تحياتي.